اليوم نهضر لك على واحد التكنيك صعيبه بزاف. ماشي صعيبه علاقاش سا دوموند واحد لانتيليجونس ولا سا دوموند واحد لي كومبيتونس كبار ولا شي حاجه، لا. صعيبه علاقاش لي ريزولتا ما كيبانوش رابيدمون، لي فروي سي تو بريفير. القضيه لي فروي كتفكرني في واحد السيد كنت كليون ديالنا. كنا صايبنا ليه لو سيت في 2009 في 2009. وكان جا عندنا من لو سود من تزارين، جو سي با الا كتعرفوا هاد المدينه، جا عندنا من تماك للرباط. المهم صايبنا ليه لو سيت. ابخي 2 ans وداكشي كيقول لي السي الحياني، باسكو هو كيعيط لي الحياني بوركوا ما عرفتش. كنقول له لا راه سميتها الرحالي. بغيف المهم هو داكشي اللي في راسو بحال دوك الناس دابا اللي كيعيطوا لي منير ولا جو كومبخون با كيفاش واحد كيلقى سميتك مكتوبه وكيعيط لك سميه اخرى. بغيف خلينا من هاد القصه هادي. داك وكيقول لي راه ما كيبانوليش لي فروي ديال لو سيت. كنقول له السي عزيز راه خصك تسقي داك لو سيت باش كيعطيك لي فروي. جوستومون تسقيه هي تجيب ليه الترافيك، هي تشري ليه لا بوب، هي دير ليه الاي سي او ايتترا. بغيف ليستواغ هادي فكرتني لي فروي، فكروني في هاد ليستواغ هادي. ودايوغ هادي واحد لا بوتيت بارونتيز، هذا هو السيد اللي علمني ما نبقاش نقبض لي تريت او لي زيفي بانكير. الوغ لي زيفي اللي ما كيعرفهمش، كاين الشاك وكاين لي في. الوغ لي في جينيرالمون كيعطيوه، ماشي جينيرالمون كيعطيوه غير لي سوسيتي. الا كانت عندك شركه يمكن لك تمشي لا بنك وكتطلب باش يعطوك الكارني ديال لي زيفي. هاد لي زيفي شنو هما؟ كيشبه للشاك، هو كبير شويه على الشاك. كتقيد فيه دي صال مثلا 2000 درهم ولا 3000 درهم وكتعطيهم للفورنيسور ديالك. كتقول ليه راه غادي تجبد، يمكن لك ديبوزي لي في لا بنك في هاد لا دات. مثلا من هنا شهر ديبوزي لي في، من هنا الشهر الاخر ديبوزي لي في الاخر وانت غادي. المهم جا هو بعنا ليه لو سيت، صابنا ليه لا كرياسيون ايتو. ما نيغوسياش معنا في الثمن، مي عطانا دي زيفي. اوكي داكور ماشي مشكل، لو سيت راه غادي يتقاد. عطانا دي زيفي سور 12 موا. على ليبوك كانوا لي سيت كيتصايبوا بدي بري فريمون طالعين بزاف. دونك كنا كان فوالا tu pouvais prendre des effets ولا tu pouvais donner un crédit. Bon, c'était la première fois اللي غادي نشد فيها ان effet كيسحبني بحال لي شيك. باسكو il est interdit par la loi باش تشد دي شيك انتي داتي، راه فيها الحبس. سيتادير شنو الشيك انتي داتي؟ مثلا كنقول لك هاك هاد الشيك ولكن متجبدو حتى من هنا شهرين، وكنجي وكنكتب فيه لا دات انتي داتي، لا دات ديال شهرين زعما. كي اللي شدو عندك راه يمكن لك تمشي للحبس. بغيف دونك هو عطانا لي زيفي. الشهر الاول دفعنا لي في داز، الشهر الثاني داز، الشهر الثالث داز، من بعد مابقاوش كيدوزو لي زيفي. انا كيسحبني بحال الشيك، باسكو الا ديبوزيتي ان شيك في لا بنك وما فيهش لا بروفيزيون مولاه كيوقع له مشاكل. لي في با دو تو، زعما كتحط الشيك تما كيقول لك لا بنك لا راه ما عندوش الفلوس هذا سير هو علاش عطاني ديك الورقه انا كيسحبني زعما راه فيها الفلوس. عاد ابخي جو مو سو رونسيني بون، واخا يعطيك ان ايفي وما فيهش الفلوس، ما عنده اوكين بورسويت، ما عنده اوكان بروبليم. غادي غير تحاول انت تفهم انت والكليون ديالك. داكشي باش ما بقيتش كنقبط لي زيفي دوبوي داك السيد. دايوغ حتى انا مشيت لا بنك وشديت الدفتر ديال لي زيفي ديالي بحال هكا اللي ما عمري ما خدمت، غير بور فواغ كوا سا ريسون. بغيف عاد شتي انا جو ميغار دابا بغيت ندير لكم واحد السوجي، ولكن انا شاك مو كيفكرني في واحد القصه وكنبقى نعاود لكم القصص. بوتيت غادي ندير واحد لاشين سبيسيال غير ديال القصص اللي وقعوا لي وبقى نعاود لكم فيها لي زيستوار، غير داكشي اللي كيوقع لي بقى نعاود لكم تماك. بغيف دابا غادي نرجعوا للسوجي ديالنا. كما قلت لك هذه واحد لا تكنيك اللي صعيبه بزاف كي برون دو طون. هاد لا تكنيك هو الاس سي او. ندوزو ليكران باش نهضروا على هادشي اون ديتاي. الوغ ما غاديش ندخل فريمون في داكشي تري تكنيك، غادي نحاول نسامبليفي او ماكسيموم باش لا بلوبار ديال الناس يفهموا، باش او موان يبداو كيبانوا لهم دي بوتي ريزولتا في الاي سي او. خاصك تعرف ان الاي سي او سي بحر كبير، كاين بلوس دو 200 بوين عند جوجل كيتفوكاليزاو عليهم باش يحركوا لا بوزيسيون ديال ان سيت، كتسموا لي سيرب، باش كيطلعوا ولا كيهبطوا. دونك ما غاديش ندخلوا في هادشي كامل، صدق الا بغينا ندخلوا فيه كامل غادي خصنا بليزيور زيبيزود وغادي فريمون ندوزو واحد الوقت طويل بزاف في لا فيديو. لوبجيكتيف ديالنا حنايا هو انك لانتروداكسيون للاي سي او، انك تبدا تفهم الاي سي او. داكوغ الا بغيتي تمشي بعيد في الاي سي او غادي نحط لك واحد لاشين سبيسيال في الاي سي او، نافيشيها لك هنايا. دايوغ غادي نخدموا واحد لوتي ديال نيل باتال، هذا اللي افيشيت لكم لاشين ديالو باش تفهم بحال اون انتروداكسيون، صافي
غير نبداو ندخلوا في لو موند ديال الاس او. الا عجبكم باغ لا سويت وشت واحد الانتراكسيون في هاد لا فيديو، غادي يمكن نمشيو بعيد في هاد لو دومين هذا. داكوغ. الوغ اول حاجه هو غادي نشوفوا لا نيش ديالتنا. الوغ سكي فو سافوار سي كو الاس او كيخدم مزيان مع لي برودوي دو نيش. ما يمكنلكش تمشي في شي حاجه جينيراليست ويكون عندك اس او مزيان. خاصك فريمون تكون تري بوينتو. الوغ مثلا اللي غادي نشوفوا اليوم هو لو بروبليم ديال لا دولور ديال الظهر. خصك تعرف ان لا باز ديال الماركتينغ هو انه يمشي يقلب على ان بروبليم بور لو ريزودر. داكوغ. هنا مثلا اون فو ريزودر ان بروبليم ديال اون دولور. بلا ما ندخلو في لي ديتاي، ولكن بنادم جينيرالمون كيقلب على اون سوليوشن تري سامبل. كيحرقو ظهرو، بغى ياكل شي حاجه باش مابقاش يحرقو ظهرو. ميم سي بور نو با افوار مال او دو كيقول لك انك خصك دير سبور، ان خصك تكون عندك واحد هيجين دو في، ان داكشي كامل. الناس ما بغاوش يسمعوا ديك الهضره. الناس بغاو يسمعوا غير هاك واحد الدواء باش مابقاش يحرقك ظهرك. ما كنهضرش بيان سور على الناس اللي عندهم دي بروبليم ديال لاختروز ولا ديال لارتريت ولا مشاكل كبار بحال هكا. كنهضر لك على هذوك الناس اللي غير كيبقى جالس النهار كامل في البيرو كيقول لك علاش كيحرقوا ظهرو. باين علاش كيحرق ظهرك، باسكو كتبقى دائما جالس. الا ما بغيتيش يحرق ظهرك ما تبقاش جالس دائما، دير سبور. تري سامبل. بحال لو بروبليم اوسي ديال لو سوربوا. بنادم عارف بان باش يطيح البوا خصو يدير ريجيم، خصو يدير سبور، ولكن هو كيقلب على واحد لا سوليوشن ميراكل، واحد لا بيلو اللي يشربها واللي عنده 6 باك. هاد القضيه هادي الماركتر كيجي كيستغلها. الوغ نشعل ليكرون. اول حاجه غادي دير هي غادي تمشي تانستالي هاد ليكستونسيون. غادي نعطيك سميتها هنايا، سميتها كيورد سيرفر. راه غادي نحط لك لو لين ديالها في لا ديسكريبسيون. غادي تانستالي اوسي اس او مينيون. راه غادي نحط لك لا ديسكريبسيون ديالها. وغادي تمشي تحل هاد لوتي سميتو ابر سوجست ديال نيل باتيل. هادو هما لي زوتي اللي غادي نحتاجو في هاد ليبيزود. الوغ douleur de dos c'est pas un produit. Le produit qui va résoudre le problème مثلا هو le correcteur de posture. عرفتي داك ليسباس دو تروك اللي كتلبس في ظهرك pour redresser la posture ديالك de cette manière. الوغ غادي تابي هنايا وكيعطيك هنايا الفوق لو فوليوم دو ريشيرش استيمي باغ موا. تقريبا شحال ديال الناس كيقلبوا على هاد الموكلي في الشهر في هاد لا ريجون اللي اختارينا هنايا. tu peux la changer comme tu veux. اي مثلا بغينا نشوفوا في الجيري شحال كيقلبوا عليه. تقريبا با بوكو. تقريبا هنا 170 واحد كيقلب عليه. دونك l'Algérie ça va pas être le marché اللي غادي نسيبليو. نشوفوا بلجيكا باغ اكزومبل اللي تا هما فرانكوفون تقريبا 570 أو 590. لا سويس بوتيتر ممكنش البلدان كاملين. غادي نشوفو لا فرنسا. الوغ فرنسا كيما قلنا 14800. الوغ هنايا في الجنب كيعطيك دي موكلي سيميلير. داكوغ اللي عندهم علاقه مع هاد لو موكلي ديال كوريكتور دو بوستور. غادي يمكننا نخدمو اوسي ان اوتر اوتي. هذا سي ان اوتي سامبل. هذا لوتي ديال نيل باتيل الي بلو كومبلي. الوغ كدير كوريكتور دو بوستور حتى هو كتختار البلاد اللي بغيتي تسيبلي وكيعطيك ليفولوسيون ديال لي ريشيرش. كم tu peux le remarquer il est beaucoup plus complet que هذا انا علاش كنخدم وعلاقاش كيعطيني داكشي très rapidement sur le moteur de recherche. Ça m'évite de repartir ou revenir sur l'outil ديال نيل باتيل. دونك كيما قلت لك كيعطيك ليفولوسيون باغ موا ديال لي ريشيرش. دونك انت مثلا بور لي برودوي سيزوني راه غادي يمكن لك تشوف ليفولوسيون ديال لا ريشيرش دي موكلي. et comme tu le sais trafic égale vente. Donc ça veut dire que الناس كيقلبوا على ان برودوي باش يشريوه. بلوس كيقلبوا عليه بلو داك البرودوي كيتباع. je pense que tu m'as compris. alors نمشيو مثلا نشوفوا هاد لا بروميير لين نفهم لك كل حاجه باش كتصلح. alors ça c'est le mot clé bien sûr اللي دخلنا. ça c'est le volume par mois. شحال ديال الناس كيقلبوا عليه في الشهر. هذا السي بي سي موين سيتادير الناس اللي كيشريو هاد لو مو كلي بشحال كيتقام عليهم اون موين داك لو مو كلي. هذا لا ديفيكولتي ديال الترافيك بايون. سيتادير الناس اللي كيخلصوا باغ اكزومبل جوجل ادز. هاد لا ديفيكولتي الي سور enfin c'est une note sur 100. ملي كتوصل ل 100 ça veut dire que كاينين grande difficulté هنايا. ça veut dire que le mot clé كيتقام عليك غالي شي شويه. وهذا راه مكتوب حدا هنايا هو لا ديفيكولتي على لو مو كلي في الاس او. c'est-à-dire
شحال كاينه ديال لا كونكورونس. الوغ كاينه فيه حتى هو اون غراند كونكورونس هنايا الا لاحظتي. الوغ سكو تو دوا سافوار سكو هذا سي ان اوتي بايون. الا بغيتي تبقى دير بليزيور ريشيرش بار جور غادي خصك تخلصوا على ديفيرونس ديال هذا كي غراتوي. الوغ دابا نمشيو نشوفوا لي سيت اللي كيبيعوا هاد لو كوريكتور دو بوستور ونحاولوا نشوفوا لا استراتيجي اللي مخدمين. الوغ بيان سور اول حاجه كيوريك جوجل هما لي فيديو باسكو الناس سانتيريس بوكو فيديو كيعجبهم يتفرجوا في لي فيديو احسن ما يقراو لو تكست. لو بروميير سيت بوزيسيوني هو امازون. امازون بيان سور باسكو امازون عنده واحد لوطوريتي تالمون كبيره كو كتعاونوا باش يبان سور لي ريزولطا دو الموتور دو ريشيرش. تابعوا هذا مثلا ندخلوا نشوفوا شنو داير لداخل. الوغ هنا الا لاحظتي كيعطيك شحال ديال الناس شحال ديال الناس كيمشيو لهاد لو سيت باغ موا في ديك لا ريجون اللي كل شويه سبيسيفي مثلا هنا في فرنسا. الوغ ندوزو لهاد لو سيت هذا نفهم لك لا استراتيجي اللي داير. الوغ برومييرمون غتشوف لو ار ال ديالو الفوق وتشوف شنو كاتب فيه. راه كاين السميه ديال لو سيت سلاش كوريكتور دو بوستور. الوغ لا تكنيك هذا اللي كيخدم سي واحد لا تكنيك ديال لا بيراميد. انا جو تو ديسين هنايا كوريكتور دو بوستور دونك هو لو مو كلي داكور. هذه لا باج بحال قلنا لا باج كاتيجوري وهنايا لتحت غادي يدير بليزيور باج مثلا كوريكتور دو بوستور ريغلابل غادي يزيد اون اوتر باج فيها كوريكتور دو بوستور بور فام غادي يزيد عاوتاني اون اوتر باج فيها كوريكتور دو بوستور بور اوم اون اوتر باج عاوتاني كوريكتور دو بوستور بور مثلا روج فهمتي. وغادي يبقى يخدم توجور لو مو كلي هذا لو مو كلي برينسيبال وغادي يبقى يزيد ليه اون فارياسيون كتسمى لونغ تريل. زعما هي لا لونغ تريل هو لو مو بلو لونغ. كاين لو مو برينسيبال و لو مو كلي طويل داكور. Je pense que tu as compris. Alors, autre chose qu'ils vont faire, c'est qu'ils vont mettre un maximum de mots-clés عنده علاقة مع ديك لا نيش. alors مثلا هنايا mauvaise posture وكيديرهم en gras. عاوتاني correcteur de posture en gras. عاوتاني هنا correcteur de posture كيعاودها un maximum de fois. alors جوجل عاوتاني لي با بيت فهمتيني ماشي بحال في لي زاني 2000 قاد تجي تاخذ دو مو كوريكتور دو بوستور وتحطو ان ماكسيموم دو فوا ويطلعك. نو دابا ولا بلوز انتيليجون دونك كيشوف واش كاتب ان تكست ليزيبل كيقراه بنادم ان تكست مكتوب فهمتي avec une grammaire correcte عادي يمكن له يطلع هذا. دونك الا قريتي لو تكست فهمتي ça semble être un texte correct. Il va multiplier كما قلت لك لي مو كلي اللي في داك لو شون ليكسيكال ديال لا دولور ديال لو دو. ensuite غادي افيشي لنا لي برودوي. alors كيما قلت لك انا شتي alors correcteur de posture réglable couleur noire غادي يعاود عاوتاني ان اوتر هنايا correcteur de posture redresse dos شتي باسكو هاد لو مو redresse dos راه كيما راه طلع لنا هنايا كاين فيه ان غران فوليوم دو ريشيرش. عاوتاني هنا redresse dos contre les mots de dos tu vois. هاد لي مو كلي كاملين كيحاول يدخلهم في لو سيت ديالو باش يطلع في الاس اي. دير كو هذا عنده واحد الترافيك كبير وكيجي دو مانيير غراتويت زعما كيخلص عليه حتى شي حاجه كيخلص لا فيسبوك ادز لا جوجل ادز لا حتى حاجه tu vois. bon je sais pas واش ما كيخلصهمش مي ان توكا كيجي ان غران فوليوم دو ريشيرش غراتوي. وخصك تعرف ان فاش بنادم كيدخل الموتور دو ريشيرش وكيطابي ان مو كلي وكتطلع ليه نتا في لي بروميير ريزولتا دو ريشيرش il a plus confiance en toi que quand tu fais de la pub payante. La pub payante مزيانة كتجيب trafic vraiment مزيان et elle est indispensable ولكن ال SEO ça هو très très important. راه إلا لاحظتي quand tu vas installer Google Analytics et quand tu auras beaucoup de visites غادي تلاحظ بين الترافيك اللي كيجي من ال SEO il va convertir mieux que داك الترافيك اللي كيجي من la pub payante tout simplement parce que الناس اللي كيجيو من ال SEO غادي يكونوا plus intéressés c'est-à-dire c'est une recherche active. كنقلب على ان كوريكتور دو بوستور بور مون دو على ديفيرونس ديال هذاك اللي كيكون جالس في فيسبوك كيكون جالس كيسكرولي بحال هكا حتى كيبان ليه البرودوي فهمتي. سي دو ابروش ديفيرونت. واحد on va susciter on va réveiller le besoin ou le SEO c'est un besoin exprimé c'est-à-dire هو غادي كيقلب باش يشري tu vois. donc
forcément هذاك اللي جا من الاي سي او راه غادي يكون كيشري بلوس كو هذاك اللي جا من لا بوب بيونت. انت الا لاحظتي عاوتاني كوريكتور دو بوستور بور فام، دونك il est en train de faire هاد لا بيراميد بحال كيما رسمت لكم هنايا. بون انا جو لي ديسيني دو مانيير سامبليفي، ولكن انا تو كومبري جو بونس لو برانسيب. عاوتاني يمكن لك تزيد هنايا ان اوتر مو كلي بلو لون، مثلا correcteur de posture réglable orange, correcteur de posture réglable je sais pas pour enfants. فهمتيني؟ هنا c'est une espèce de pyramide. Qu'est-ce qui va se passer؟ ملي كيدخل جوجل لو سيت ديالك غادي يلقى ان لو سيت ديالك فيه une grande thématique عندها علاقه مع la douleur ديال الدو. Donc qu'est-ce qu'il va faire؟ Il va proposer ton site les visiteurs. Pourquoi؟ علاقاش هاد القضيه راه هضرت عليها plusieurs fois. L'objectif principal des géants du web, Facebook, Google, etc., c'est d'avoir un maximum de trafic, c'est-à-dire garder l'utilisateur dans le moteur de recherche. Pourquoi? Parce que beaucoup de gens sur Google qui ont le flux à travers la publicité. Donc, ils doivent offrir le visiteur, l'utilisateur final du moteur de recherche, داكشي اللي جا كيقلب عليه. Parce que نهار ما كيبقاش optimal, ils vont quitter Google ou aller sur un autre moteur de recherche. D'ailleurs, il y a le problème اللي وقع Yahoo, parce que les années 98-99, Yahoo كان plus puissant que Google. Google جا مورا bon ما عقلش على les dates exactes, ولكن Google جا clairement مور Yahoo, ولكن il a réussi à le manger. كلالو لي بار دو مارشي كاملين parce qu'il était plus efficace que Yahoo. Parce que aujourd'hui راه كاين plein de moteurs de recherche, ولكن sûrement ما عندكمش كتعرفهم علاش ما كيخدموش الناس، parce qu'ils sont pas efficaces. صافي ما كيعطيوكش داكشي اللي جيتي كتقلب عليه. اي دايوغ راه كاين دي زيتود اللي كيقول لك ان ما عقلتش واش 97% peut-être que je me trompe des gens vont cliquer sur le premier résultat. Donc tu as énormément de chances d'être cliqué sur le premier résultat. Pourquoi? Parce que nous savons que Google qui fait le meilleur résultat en premier. Alors on continue l'analyse de site. Alors on trouve un produit par exemple. Mais je ne vous dis la structure de la page qui fait que tu connais. Alors c'est une page classique comme tu connais, la page de Shopify qui coule le titre, le prix et la description. Alors هنا غادي تخدم SEO minion. SEO minion غادي نديرو به واحد l'analyse مثال l'analyse SEO on page. كليكيو عليها وغادي يعطينا لا structure ديال لو سيت parce que Google كيعجبو un site يكون bien structuré comme un livre. Grand 1, فهمتي chapitre, petit 1, وانت غادي يكون bien structuré. ما يمكنش une page يكون فيها deux grands 1. Titre grand 1 عاوتاني titre grand 1, ça n'aurait pas de sens. هاد القضيه هادي كتسمى هنايا les titres ou les balises H1. Alors هذا c'est une balise H1, c'est le grand titre ديال هاد la page. Alors le grand titre H1 ضروري تخدم فيه داك لو مو كلي correcteur de posture. انت الا لاحظتي كاين correcteur de posture, ceinture de correction. Ensuite alors هنا كنشوف بين هادو دار واحد ليغور ما عندكش الحق تخدم دو باليز H1 باسكو سي بيت بحال قلتي هذا غونطان وهذا غونطان. جوجل اي تو بيناليز، ولكن هادو كوم اي سون تري انسيان بوتيتر ما عرفناش فوقاش لو سيت ديالهم تصايب اي كي وعندهم واحد لو كونتوني فريمون كبير غادي يطلعوا بارمي لي بروميي ريزولطا. انسويت كاين H2 هادي سي اون ايرور حتى هي. H2 كان عليهم يكتبوا شي حاجه عندها علاقه مع لو كوريكتور دو بوستور وحنا غاديين داكوغ. باش غادي دير الوغ اول حاجه غادي تمشي لشوبيفاي وغادي دير لو تيتر. هذا سي لو تيتر ديال لاباج ديالك. غادي نديرو ان تيتر مثلا نديرو حنا كوريكتور دو بوستور ناخدو لا ميم شوز. غتجي لهنا وتبدا تكتب لا ديسكريبسيون ديالك، لا ديسكريبسيون ديال لو برودوي. الوغ سكو تو فا فير غادي ناخدو ان تروك نيمبورط كوا. بون هادو شويه ils sont pas très bien optimisés واخا سي لي بروميير. نحيدو اللين supprimer le lien. Bon là كنوريك كيفاش دير. الوغ هنا غادي تجي وغادي تكتب correcteur de posture مثلا réglable. حنا نسميو correcteur de posture réglable.
وهذا غادي نعطيوه جوجل ما كيعجبوش لي فوت دورتوغراف دونك قاد فريمون لورتوغراف ديالك. وهنا غادي نعطيوه لا باليز اش 1. لا باليز اش 1 هي هذه، هي تيتر 1. راه الا دخلنا للكود هنايا غادي يبان لك سميتو اش 1. مره بقى تدخل الكود باش تشوف كوم سا ريسامبل. دونك كوريكتور دو بوستور ريغلابل غادي نكتبو ان بوتي باراغراف، وهنا غادي نزيدو ان تيتر اش 2 غادي نسميوه مثلا contre la douleur du dos. فوالا. وهذا غادي نعطيوه H2. وهنا غادي نكتبو ان تكست عنده كيهضر على لا دولور ديال الدو. دونك الا لاحظتي راه ماشي غادي يبقى ندخل كوريكتور دو بوستور في شاك تيتر، نو غادي يبقى ندخل دي مو كلي عندهم علاقه مع داك لو شون ليكسيكال ديال الكوريكتور دو بوستور. غادي نكتب عاوتاني مون تكست هنايا، وفي داك لو تكست ديالي غادي نبقى ندخل دي مو كلي عندهم علاقه مثلا كوريكسيون دو بوستور. الوغ اون شوز كو تو دوا با فير تري امبورطونت هي ما ديرش دوبليكيت كونتنت، ستادير ما تهزش هاد الجمله هادي ولا هادي وتعاود تكوليها في لاباج ديالك. ودايوغ ما خصكش تهز لو ميم لا ميم ديسكريبسيون وديرها في اون اوتر باج ديال لو سيت، دائما تبدل الكونتوني ديالك. فوالا دونك غادي نديرو نهزو دو تكست. انا شوف انا غير كنهز لو تكست دابا هنايا، ولكن انت فريمون الا بغيتي تطلع في الاي سي او ما تبقاش دير كوبي كولي. راه الا درتي كوبي كولي جوجل كيعيق بها وكيضرب عليك تو سامبلومون. يمكن لك تزيد هنايا داك لي تيغي بور اكسبليكي. دخل اوسي دي زيماج. انا جو تو كونساي فريمون دخل دي زيماج ودخل دو تك دي فيديو باردون في وسط لا ديسكريبسيون ديالك، باسكو لي زيماج كيزيدو لا هذا لا فالور ديال الاي سي او ديالك. الوغ نشوفو ناخدو مثلا هاد ليماج هادي، on enregistre l'image. Alors ça c'est une image HTML. واخا انا غادي ناخدها لهم دون اوتر مانيير. وليتو كتعرفوا جو بونس هاد لوتي هذا. وي هادو كاع مبلوكين علينا هادشي كامل. لا ما بلوكينش. الوغ غناخدو هادي باغ اكزومبل هاد ليماج انا جبتها لهنا. الوغ نرجعو شوبيفاي ديالنا وندخلو اون ايماج، نسيرو اون ايماج، نهزو ليماج ديالنا ونحطوها هنايا. الوغ اللي بغيت نوريك هنايا هي ليماج التيرناتيف. الوغ فاش كتكليكي على ليماج ديالك هنايا غادي تدخل تكست اوبسيونيل هو كتسمى ليماج التيرناتيف. غادي نديرو لها كوريكتور باسكو جوجل بارفوا ما كيعرفش فاش كيشوف ليماج ما كيفهمهاش، باسكو جوجل سي ان روبو. المهم مع الوقت ولا دابا عنده لانتيليجنس ارتيفيسيال ولات كتفهم ليماج، ولكن دائما كينصحوك باش تدخل ليماج التيرناتيف. الوغ نديرو كوريكتور دو بوستور، وهادشي اللي كيخلي جوجل يلقاك في الموتور دو ريشيرش ايماج. انا غادي ندخلوها انسيري. اون فا ديسوندر، غادي نمشيو للكود ونوريك كوا تا ريزومبل. شتي فوالا الت لا باليز هادي سي ليماج التيرناتيف انت مسميها كوريكتور دو بوستور. هذاك الاخر اللي كيدخل ليماج وما كيسميهاش ما كتكونش هاد ليماج التيرناتيف، سي اون موفي شوز. هاد القضيه كتعاونك بزاف في الاي سي او. الوغ بيان سور تو ريسبكت لي اسباس ودير داكشي دو مانيير مقاد ودو مانيير فريمون مزيانه. بون راه ما دخلتش لو برودوي هنايا، مي يمكن لك تدخل لو برودوي نتا ودخل فريمون ان ماكسيموم دو شوز sur ton sur le produit. Ensuite, هذا سي داك لو بروميي ريزولتا اللي كيبان في الموتور دو ريشيرش. الا رجعنا لجوجل باغ اكزومبل هنايا هذا التكست اللي كيبان هنايا راه يمكن لك تدخلو في لو سيت شوبيفاي ديالك باش تكونترولي شنو كيشوف لو كليون ديالك اول مره قبل ما يدخل لو سيت. Ça c'est très important. Pourquoi? Parce que ça va augmenter CTR ديالك. هنا كتدخل des choses qui vont inciter le client باش يكليكي على لو سيت ديالك. الوغ هذا سي لو تيتر ديال لاباج ديالك، كيقول لك خصك تخدم 70 كاركتير انت مخدم 86، يمكن لك تنقص شويه مثلا فوالا باش تكون كوريكت ريكلابل. انسويت عندك هنا لا ديسكريبسيون ديال لو سيت ديالك، راه هي هذه اللي وريتك تو طالور هنايا سي سا.
غادي عندك الحق تدخل اونيكمون 320 كاركتير. ملي كتفوت 320 شنو كيوقع؟ غادي يوقع لك بحال هاد لو سيت وغادي يبانو دي بتي بوان هنا. Ça c'est très bête. Alors la plupart des gens عندهم هاد المشكل هذا وما كيقادوش. Bon, les grands sites qui s'en foutent مثلا هاد الاولين هذا سي ديسكاونت امازون ils s'en foutent فهمتيني شحال ما دخل ماشي مشكل. ولكن انت tu es un petit site خصك فريمون توبتيميزي داكشي دو مانيير اوبتيمال. راه غادي نلقاو شي وحدين بها شتيه فوالا هذا تري بيان اوبتيميزي ما كيفوتش داك ما كيفوتش لو نومبر دو كاركتير. دايوغ هذا سي اون اوتر هيستوار هادو سميتهم لي كومباراتور. لي كومباراتور سي اون تري بون تكنيك باش تجيب ترافيك للسيت ديالك. tu peux créer un blog مثلا ديال الكومباراتور وكتجي هنا وكتحط لو سيت ديالك كتحط راسك وكتحط لي كونكورون. بون سا سي اون اوتر هيستوار ديال الاس او بلو كومبلكس ما غاديش ندخل فيها دابا باش ما نتلفكمش. ensuite donc قلت لك كتقاد لا ديسكريبسيون غنحيدو pour rester قل من 320. donc tu peux aller jusqu'au maximum ولكن النصيحه اللي نعطيك هنايا هو انك تخدم دي مو كلي توجور dans le même champ lexical ديال البرودوي ديالك. ودخل دي كول تو اكشن مثلا je vais te dire un truc bête ولكن correcteur de posture magique ولا exceptionnel. المهم سي دي مو كلي اللي غادي يطلعوا السي تي ار ديالك. السي تي ار جو بونس وليتي كتعرفوا هو لو طو دو كليك باسكو جوجل حتى هو كيديها بزاف على السي تي ار ديالك. بحيث السي تي ار ديالك طالع بحيث il va penser que ton site est intéressant. Tu vois. ولكن عاوتاني tu dois pas augmenter le CTR de manière fake ويدخلوا عندك الناس ويجلسوا اون سكوند ويهربوا. باسكو الا كان لو سيت ديالك ما فيهش داكشي اللي كتهضر عليه راه الناس غادي يدخلوا ويهربوا. وإلا كانوا كيدخلوا ويهربوا عندك الطو دو روبون طالع. الطو دو روبون اللي كنا هضرنا عليه في هاد لا فيديو هادي ديال اناليتيكس سي ان موفي سينيال pour Google. Donc il se dit là c'est un mauvais site الناس كيدخلوا ويخرجوا donc je vais le déclasser. donc هنا vraiment كنحاول نفهم لك l'état d'esprit parce que ال SEO ما بقاش غير une technique راه ماشي غير technique c'est un état d'esprit. tu dois vraiment offrir l'utilisateur ديال جوجل واحد l'expérience utilisateur مزيانه positif. خصو يدخل ويلقى داكشي اللي كيقلب عليه. si tu arrives à offrir هاد القضيه l'utilisateur Google غادي يحطك en avant. si tu fais le contraire غادي يهبطك وما يخليكش كتبان في les résultats de recherche. je pense que tu as compris ce que je suis en train de te dire. après tu enregistres bien sûr. alors ندوزو ل SEO minion باش نوريك كيفاش كيديتيكتي لا ستركتور ديال لا باج ديالتي. alors ندير l'aperçu et je pense que j'ai fait une erreur. انا غنوريها لكم tout de suite. بقيت كنهضر باسكو ملي كتهضر جو ني با بيان كونسونطري. انا نوريكم دابا ليغور اللي غتكون وقعات. فوالا عندي انا دو تيتر دو باليز اش 1. ان فيت سكي سي باسي حيت كنت كنهضر دخلت لو تيتر ديال لاباج هنايا الوغ كو شوبيفاي va considérer comme H1 le titre ديال لاباج. alors ce qu'on va faire pour corriger هاد القضيه هادي هي غادي نحيدو هاد لا باليز اللي حطيناها هنا اللي سميت H1 باردون. نحيدها. alors نمسح كاع داكشي اللي قبل منه. ندخل الكود ونحيد H1 complètement. hop je reviens à ma déchiffrage et j'enregistre. voilà on revient parce que ما كانتش تشارجات la page SEO minion عاوتاني analyser et là j'ai qu'un seul titre H1. c'est vraiment très important هاد القضيه. ضروري يكون عندك un seul titre H1. ما كايناش une page فيها deux titres H1 ça n'a aucun sens. bien sûr يمكن لهم يكون عندك plusieurs balises H2 ça c'est normal. يكون عندك H3 حتى هما. alors نوريكم هنا مثلا comment ajouter un titre H3. شوف titre H3 balise H3 راه بحال je peux dire ça ou ça c'est la même chose. alors غادي نجي لهنا نقسم هذا le texte. انت tu fais pas la même chose tu fais un truc structuré bien sûr. وهنا غادي نزيدو مثلا un mot clé qui est toujours dans le même champ lexical. douleur chronique مثلا chronique زعما هي اللي كتبقى sur la longue durée c'est-à-dire ما كتحيدش. du dos اش كدير السيمون يعني. alors
غادي نسطر عليه comme ça وغادي نعطيه un titre H3 d'accord c'est juste pour structurer ton site بحال كتحل مثلا كتاب راه كتلقى le chapitre la première partie petit a etc bon c'est pour donner une structure باش le lecteur ما كيتلفش في le site ديالك ما يمكنش تجي تعطيه un texte طويل بحال هكا il n'a pas de sens d'ailleurs حتى واحد ما غادي يعجبو يقراه و جوجل ما غاديش يفهم qu'est-ce que je suis en train de faire donc هذا عطينا H3 on enregistre. Alors, c'est tout la page. نستناو غير على ما يسجل. Alors كيسجل كنمشيو لا باج ديالنا on actualise bien sûr غادي نعاودو نشوفو SEO minion on analyse وهنا غادي يبدا يعطينا H1 H2 H3 d'accord je pense que là tu commences à comprendre un peu le principe vraiment ما غاديش ندخل في le détail ديال ال SEO انا l'objectif c'est de te montrer que كاين واحد la structure في le site qu'il faut la respecter انك خصك تقلب على des mots clés de la même famille وتدخلهم في لاباج ديالك باش تطلع في الاي SEO tu dois savoir que je pense واحد 95% ديال الناس اللي كيديروا الدروب شيبينغ عمرهم ما سمعوا بالاي SEO عمرهم ما كيوبتيميزيو لو سيت ديالهم بور لو SEO et c'est une opportunité pour toi si toi tu arrives غير شي شويه à optimiser le site ديالك راه غادي تهرب على دوك الناس الاخرين l'avantage الكبير اللي كاين في الاي SEO c'est que le SEO gratuit c'est vrai que tu vas passer du temps دوك الناس اللي ما كيبغيوش يدوزوا الوقت يخدموا شي شويه في لو سيت ديالهم هاد الخدمه ما مديوراش لكم tu peux déléguer هاد الخدمه هادي ولكن vraiment je te conseille d'apprendre le SEO انا c'est quelque chose que j'aime c'est quelque chose اللي تعلمته sur le long terme à une époque كان ال SEO vraiment ساهل il suffisait de prendre des mots clés وتحطهم في le site ديالك وكتطلع هادشي c'était avant لما خفتش نكذب avant 2005 2004 كان ساهل بزاف avant 2000 كان encore plus simple mais aujourd'hui كيولي de plus en plus complexe donc انت خصك دائما تتبع l'actualité ديال SEO راه وريتك tout à l'heure la chaîne ديال نيل باتيل je t'invite vraiment à faire un tour وتشوف quelques vidéos ديالو donc voilà il est عجباتك هاد la vidéo like subscribe si tu veux t'inscrire في les coachings privés راه عندك le lien في la description à très bientôt ciao